باسم اللجنة الوطنية من أجل الحرية لأنزلة أرحب بكم جميعا وأشكركم على تلبية الدعوة. في البداية لابد قبل تقديم التصريح الصحفي للجنة أن أوضح الإطار الذي جاءت فيه الندوة. وكما توصلتم به بلاغ اللجنة، هذه الندوة كان مقرر أن تكون فيها اللجنة الوطنية، سكرتارية اللجنة الوطنية من أجل الحرية لأنزلة، وأيضا دفاع علي أنزلة لما كان مشكلا من الأستاذ بن عمر والأستاذ الجامعي أو النقيب بن عمر والنقيب الجامعي والأستاذ السفياني والأستاذ البلاف، وأيضا الأستاذ جامعي بكر، باعتبار أن وصلنا بأن الأخ بكر كان عنده رغبة يتواصل مع الصحافة ومع الرأي العام، فقررنا أن تكون هناك ندوة واحدة نتواصل فيها جميعا مع الصحافة. وبعد المستجدات التي عرفتها مسألة دفاع علي أنزلة وانسحاب الأساتذة الأربعة المذكورين، اللجنة طلبت رغم ذلك من الأستاذ بن عمر أن يحضر كمحامي سابق لعلي أنزلة ليتواصل مع الصحافة، لأن أكيد أنه من حق الصحفيين ومن حق الرأي العام أن يتوصل بالمعلومات التي يعتبرها تهمه وتهم الشأن العام. ولهذا قررنا أن تكون هذه الندوة بثلاثة أطراف: اللجنة، الأخ بكر، والأستاذ بن عمر، على أساس أن كل واحد يقدم ما يريد أن يقدمه للصحافة وللرأي العام، وكل طرف يتحمل مسؤولية فيما سيصرح به. فالتصريح الصحفي الذي سأتلوه عليكم ويلزم اللجنة الوطنية من أجل الحرية لأنزلة فقط، والأستاذ بكر أيضا سيتواصل معكم في الأفكار التي يراها مناسبة لتقديمها لكم، وفي انتظار أيضا الأستاذ بن عمر الذي قال أنه في الطريق سيتواصل معكم في القضايا التي تهم الدفاع، علما أن اللجنة كانت دائما تشتغل باستقلالية عن دفاع علي أنزلة، والمحامي لم يكونوا أعضاء في اللجنة، وكان دائما هذه المسافة متشبتين بها بين اللجنة والدفاع. الآن الأستاذ بن عمر أصبح عضوا في اللجنة بعدما لم يعد محاميا لعلي أنزلة. إذا التصريح الصحفي للجنة الوطنية من أجل الحرية لعلي أنزلة. السيدات والسادة، إذا نقدم لكم هذا التصريح. لقد قررت اللجنة تنظيم هذه الندوة لتتواصل مع الصحافة في موضوع استمرار تواجد معتقل الرأي الصحافي علي أنزلة وراء القضبان رهن الاعتقال الاحتياطي التحكمي، في الوقت الذي أجمع فيه المدافعون عن حقوق الإنسان والصحفيون في العالم على المطالبة بإطلاق سراحه وتوقيف المتابعة ضده، تعبيرا عن اقتناعهم الراسخ بأن التهم الموجهة لعلي أنزلة ملفقة وواهية، وأن السبب الحقيقي وراء اعتقاله هي مقالاته وآراؤه المزعجة للسلطة بحكم ما تحمله من انتقادات لسياسة الدولة ومؤسساتها. فأعرق المنظمات الحقوقية الدولية وأكبر شبكات وهيئات الصحفيين في العالم قد اعتبرت أنزلة معتقل رأي يجب الإفراج عنه دون قيد أو شرط، وهذا هو مطلبنا وسبب وجودنا وأول أهدافنا الذي يليه حماية الصحافة والصحفيين من القمع والحصار. لقد تشكلت اللجنة مباشرة بعد اعتقال أنزلة، وهي لجنة مكونة من أشخاص ذاتيين وفعاليات لا تمثل أي هيئة، مع أن الإطارات الحقوقية التي ينتمون إليها تساند اللجنة وتوفر لها مختلف أشكال الدعم. لقد طالبت اللجنة منذ البداية بالحرية لأنزلة وتوقيف المتابعة ضده، نظرا للاقتناع التام ودون أي تردد أو شك ببراءة علي من كل التهم الموجهة إليه. ونقرب في اللجنة لحد الآن المئات من فعاليات الحقوقية والجمعوية والأكاديمية وفنانين ومثقفين وشخصيات وطنية، منهم عدد كبير من المقيمين خارج المغرب في مختلف بقاع العالم، من قطر والسعودية ومصر وتونس وموريتانيا وإسبانيا وفرنسا وسويسرا وبلجيكا وهولندا وألمانيا وكندا والولايات المتحدة الأمريكية وغيرها. إن اللجنة الوطنية من أجل الحرية لأنزلة التي تشكلت على إثر اعتقاله للضغط من أجل الإفراج عنه وتوقيف المتابعة ضده تؤكد أنها لا تدافع فقط على حق علي في الحرية، وإنما على حق الكوني وعلى مبدأ يشكل إحدى الركائز الأساسية للديمقراطية، وهي حرية الرأي والتعبير والإعلام. إن اعتقال أنزلة هو اعتقال لنا جميعا، لأنه انتهاك سافر لإحدى الحقوق الأساسية من حقوق الإنسان، لأنه محاولة جديدة للمخزن
لخنق المواقف الجريئة كلما برزت، وتكسير الأقلام الحرة أينما وجدت، وتثبيت سياسة ترهيب البعض ليخاف الكل. لهذا نعتبر أن ما تعرض له موقع لكم من تضييق وحجب ما هو إلا جزء من هذه السياسة التحكمية ضد الصحافة المزعجة بين مزدوجتين، كما هو في نفس الوقت محاولة لتضييق الخناق علينا كمساندين لأنوزلا وكفاضحين للطبيعة التعسفية لاعتقاله عبر إغلاق إحدى القنوات القليلة التي يخبر عبرها المواطنون المغاربة بتطور الحملة التضامنية العالمية مع أنوزلا وتزايدها، ويطلعون من خلالها على التحاليل التي تفضح الطبيعة السياسية للملف والانتهاكات الصارخة التي رافقته. إن حجب موقع لكم هو محاولة نزع أداة أساسية للنضال من أجل الحرية لأنوزلا. السيدات والسادة، لقد شهدت الساحة الإعلامية جدلا قويا حول ما عرفته قضية اعتقال أنوزلا من مستجدات وتطورات، منها ما يستهدف التشويش على الحملة التضامنية كمحاولة يائسة لتغيير مسار القضية. ومن ضمن ما تتبعناه تلك المقالات التي تشكك في صدق المساندين لعلي تماما كما شككت في براءته في البداية، والتي تحاول يائسة زرع التفرقة وسط المطالبين بصراحه وخلق البلبلة للدفع بالمتضامنين إلى توقيف مساندتهم لأنوزلا وزرع الشكوك بشتى الوسائل، منها السب والقذف والكذب والافتراء. من الكتابات من أصبحت تحمل مسؤولية وجوب أنوزلا في السجن لمن بادروا من أول يوم من مساندته، ناسين ومتناسين أن الذي اعتقل علي هو جهاز الدولة وليس المتضامنين معه، وأن الجهات المسؤولة عن اعتقاله هي المطالبة بإطلاق سراحه فورا ودون قيد أو شرط، وأن تمتثل للقانون. والغرابة أن عددا من هذه الكتابات تتكلم عن ضرورة احترام إرادة علي أنوزلا في إغلاق الموقع، متجاهلين أن إرادة أنوزلا هي أولا وقبل كل شيء مغادرة السجن. فلماذا لم يديروا اعتقاله ويطالبوا بإطلاق سراحه وتوقيف المتابعة ضده عوض الاصطياد في الماء العكر والركوب على رسالة أنوزلا حول رفع مسؤوليته عما ينشر في موقع لكم لشن حملة تستهدف تسميم الأجواء وخلق معارك جانبية والتشويش على الحملة التضامنية العالمية الرائعة وغير المسبوقة. إن من يطالب باحترام إرادة أنوزلا يهمه فقط إغلاق الموقع لأنه سلاح مهم للضغط على الملزم من أجل إطلاق سراحه، فعن أي إرادة يتكلمون؟ وعلي انتزعت منه أصلا إرادته بالاعتقال التعسفي الذي تعرض له. السيدات والسادة، لقد تتبعت اللجنة كل ما يجري في الساحة من مستجدات، وقررت التركيز على عملها والرفع من وتيرة أدائها ومواصلة برنامجها إلى أن يسترجع علي أنوزلا حريته كاملة غير منقوصة، حريته بالخروج من السجن وحريته في الرأي والتعبير في احترام تام لإرادته التي هي أولا وقبل كل شيء رفع الاعتقال والمتابعة عنه ومواصلة الكتابة بحرية. أما الأمور الأخرى فما هي إلا وسائل للوصول إلى هذا الهدف. لقد بادرت اللجنة مباشرة بعد تشكيلها إلى مراسلة العديد من الجهات، منها رئيس الحكومة ورئيس المجلس الوطني لحقوق الإنسان ومنظمات حقوقية دولية ومقررين خاصين في الأمم المتحدة والأمين العام للأمم المتحدة وسفراء العديد من الدول، كما أصدرت بيانين تطالب فيهما بإطلاق سراح أنوزلا دون قيد أو شرط، ولكن أيضا وفي انتظار ذلك تمكينه من الكتب والصحف ووسائل الكتابة وصون كرامته بدءا بحقه في الرعاية الطبية الشاملة. كما نظمت اللجنة وقفة يوم 26 شتنبر 2013 عكست تعاطف مختلف الفئات الاجتماعية والحركات المناضلة والعديد من المثقفين المعروفين وعدد من السياسيين مع قضية أنوزلا ومطالبتهم بحريته. وتوجد في الملف ورقة حول أنشطة اللجنة منذ تشكيلها قبل شهر. كما حرصت اللجنة على الحضور أمام محكمة الاستئناف بسلة هذا الصباح بمناسبة عقد أول جلسة لتقديم أنوزلا أمام قاضي التحقيق بتنظيم وقفة اعتبرناها ناجحة عرفت اهتماما صحفيا مهما. وننظم الآن هذا اللقاء مع الصحافة للمزيد من التحسيس بقضية أنوزلا والتعريف بقضيته. وستستمر اللجنة، وقد علمنا هذا الصباح قبل قليل أن الجلسة المقبلة مع قاضي التحقيق أجلت إلى يوم 30 أكتوبر، وسنستمر في دعمه
كل هذه المدة وبعدها إلى أن يكون حرا طليقا. إذا وستستمر اللجنة في إنجاز برنامجها المسطر والمتضمن للمهرجان الخطاب يوم 28 أكتوبر 2013 وندوة حول الإعلام والإرهاب سنعلن عن وقتها مستقبلا. كما ستواصل اتصالاتها عبر أعضائها بالخارج مع مختلف الجهات المعنية بقضية اعتقال أنزلة من منظمات حقوقية وشخصيات مؤثرة وجهات رسمية ومنابر إعلامية وغيرها. وكذلك تشكيل لجان التضامن سواء في بعض الدول الأوروبية أو في مختلف المدن المغربية لحشد المزيد من الدعم والمساندة إلى حين استعادة أنزلة بحريته كاملة غير منقوصة. شكرا لإصغائكم، وربما سأعطي الكلمة للأخ فؤاد لتقديم ملخص بالفرنسية عن أهم المسائل التي